الدينار العراقي، الدينار قضية وطن، لا تتعامل بالدولار، احنا عملتنا الدينار. لا تتعامل بالدولار، احنا عملتنا الدينار. دعما للوطن نوقف كالعلم، نحب احنا البلد، تعامل بالقيم، يبقى فوق القمة عراق بدول اسمه. بالدينار نتعامل، هاي من الله نعمة، بفلوس العراقية من اليوم نتعامل. بفلوس العراقية. من اليوم نتعامل، نعم للدينار العراقي، الدينار قضية وطن، لا للدولار. لا تتعامل بالدولار، احنا عملتنا الدينار. يسناد لهالبلد لازم نبقى دوم، ونفرح الشعب ونزيل الهموم. لازم توصل الفكرة، ناخذ منها الف عبرة، والدولار ما ينفع والدينار بالفقرة. لازم توصل الفكرة، ناخذ منها الف عبرة، والدولار ما ينفع والدينار بالفقرة. بفلوس العراقية من اليوم نتعامل، نعم الدينار العراقي، الدينار العراقي قضية وطن، كلا للدولار، نعم.